هلا بعد عمري، هلا قلبي. هذا الافلي. هذا اللي بالسمسم والقهوة. سلام. سم يا قلبي، سم. والله ما حد يعرف الاكل يسوق غير هالشيخ. سم. ما شاء الله. يعطيك الزبدة الحين كلها. شوف شوف. ما شاء الله. من ساعة قاعد يحوس يمي ولا استفاد. انا اكتشفت شيء الحين. ذا اسمه افلي وذا اسمه افلي، بس ذا متين. شوف متين. ذا مو قلت انا الفقاكاكو ذي خبرتي، ذا اسمه متين زي طجراني وذا لا بريس. اي نعم. وين البرس فيهم الحين؟ البريس الحين ذا. ايوه. والمتين ذاك. ايوه. عموما لا رحتوا قطوف على بتشوفون كل شيء قدام عينكم. بس هذه يا جماعة الخير، هذه طبعا جاية طبقين نفس الشيء، دورين. واحد حق افتح اللي تحت، واحد حق حريم وواحد حق رجال. حركة جميلة جدا. هذا شكله خطير بالسمسم والشوكولاته والقهوة والبسكويت. امسك قصها بالنص. سلام. يفوز هذا يا جماعة الخير، الإفلي يفوز. حفظوا شكله عند قطوف وحلا، جدا ممتاز. فوز، اخذوها مني. كل نوع افضل. افتح ابي اوريهم الحشوه. شوفوا يا جماعة الخير كيف طري، يذوب في الثم. افتح دمك، افتح الشوكولاتة. شوفوا كيف يذوب يا جماعة الخير. هذا حلا الافلي. كم سعره يا جماعة الخير؟ 115.